السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نخصو لي زيكزيرسيس اللي عندهم علاقة بلي زينيكواسيون دو سكوند دوغري، وغنبدا باول اكزرسيس اللي كيطلبوا منا فيه اكزرسيس نيميرو 1 اللي كيطلبوا منا فيه لا ريزوليسيون نتاع هاد ليكواسيون موان اكس او كاري plus 3x moins 9 est supérieur ou égal à 0. اول حاجه تنديرو هي اننا كنتبعوا لي زيتاب اللي ذكرنا في الفيديو السابق. اول ايتاب نيميرو 1 اللي كنحدو فيها A B C. ما ان المعادله عندنا كتكتب على شكل ax au carré plus bx plus c. عندنا a في هذه الحاله هي moins 1، عندنا b في هذه الحاله هي 3، وعندنا c في هذه الحاله هي moins 9. اول ايطاب قلنا هي اننا كنحددوا a و b و c. بالنسبه ليطاب نيميرو 2 هي اللي كنشوفوا فيها لو سيني ديال a واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف، حيت ابارتيغ ديال لو سيني دو a كنحددوا لو طابلو ديال لي سيني. في هذه الحالة هذه عندنا A égale à moins 1، d'où A est négatif. ثالث étape هي أننا كنحددو étape numéro 3 هي اللي كنديرو فيها لا ريزوليسيون نتاع ليكواسيون x au moins x au carré plus 3x moins 9 égale à 0. كنديرو لا ريزوليسيون نتاع هاد ليكواسيون، وعندنا هذه هي معادله من الدرجه الثانيه مادامت عندنا لو دوغري ديال x هو 2. و لا ريزوليسيون تاع ليكواسيون دو سكوند دوغري كنحدوها انطلاقا من لو ديسكريمينون، يعني كنحددو لو ديسكريمينون اللي هو بي او كاري موان ا سي، وتنشوفو لو سيني ديالو. الا كان عندي دلتا بوزيتيف راني عندي دو سوليسيون x1 و x2. الا كانت عندي دلتا نيجاتيف راه ما عنديش سوليسيون، ولا كانت دلتا ايكال 0 كتكون عندي سوليسيون يونيك اللي هي موان بي سور 2 زا. يعني هنا دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. بي او كاري عندنا بي هي او كاري هي 3 او كاري موان 4 ا سي اللي هي موان 1 فوا موان 9. وبالتالي عندنا دلتا ايكال ا 3 او كاري اللي هي 9 موان 4 fois 1 fois moins 1 deux signes opposés يعني سيني نيجاتيف. موان في البلوس هنا عندنا بلوس، البلوس في الموان هي دو سيني قلنا اوبوزي هي سيني نيجاتيف، تعطيني موان 4 في موان 4 في موان 9 هي موان 36. حيت قلنا ان دو سيني باغاي كنحصلوا على سيني بوزيتيف، و دو سيني اوبوزي كنحصل على سيني نيجاتيف. دو دلتا ايغال ا هنا عندنا 9 موان موان 9 موان هنا عندي موان موان هي بلس، باردون هنا عندي الموان في الموان هي بلس، اولا هنا ملي كنديرو 4 في موان 1 كتعطيني موان 4، و موان 4 في موان 9 موان في موان هي بلس. قلنا دو سيني اوبوزي كتعطيني سيني بوزيتيف، دو كنحصل على 9 موان 36 موان 36 اللي هي موان 27. دو عندنا دلتا نيجاتيف. في هذه الحاله حصلنا على دلتا نيجاتيف، يعني لو طابلو سيني ديالي تيجي على الشكل التالي. دو سيني هنا لو طابلو ديال لي سيني ديالي تجي هنا اكس كتفاريا من موان لانفيني لبلوس لانفيني، وهنا كنحط موان اكس او كاري بلوس 3 اكس موان 9. وبالنسبه لو سيني هنا تنقولوا الا كانت دلتا نيجاتيف فان لو سيني هنا تيكون لو سيني ديال ا، وفي هذه الحاله لو سيني ديال ا قلنا انه نيجاتيف، يعني
كتكون عندي هنايا الموان. هنا عندي الموان. دو لا سوليوشن هما طالبين منا في هذه الحاله فوقاش هما طالبين منا ان اكس موان اكس او كاري بلس 3 اكس موان 9 خصها تكون، هما طالبين منها باغينها بوزيتيف، ولكن انا على في لو طابلو ديالي انطلاقا من لو طابلو ديالي كنلقى ان لو سيني ديالها اي نيجاتيف على ار كامله. دو لا سوليوشن ديالي هنا ما عندي كلها نيجاتيف. دو اس لا سوليوشن ديالي باش moins x au carré plus 3x moins 9 تكون supérieur ou égal à 0 هي l'ensemble vide، حيت حنا عندنا moins x au carré plus 3x moins 8 et négatif من moins l'infini حتى plus l'infini، يعني ما عندناش لو كا اللي فيه moins x au carré plus 3x moins 9 تكون بوزيتيف. دابا كندوزو l'exercice numéro 2 اللي كيطلبوا منا فيه la résolution نتاع l'inéquation suivante 2x au carré plus 5x moins 3 est inférieur à 0 est inférieur strictement à 0. دائما كنتبعوا لي زيتاب اللي قلنا في الفيديو السابق. ايتاب نيميرو 1 اللي ما تنديروهم باش ما ندوخوش. ليتاب نيميرو 1 هي انني كنحدد لا فالور ديال ا بي سي. عندنا ا هي 2، عندي بي هي 5 وعندي سي هي موان 3. لا دوزيام ايتاب نيميرو 2 كنحددو لو سيني ديال ا. عندنا ا ايغال ا 2 دو عندنا ا اي بوزيتيف. و ليتاب نيميرو 3 هي اننا اللي فيها تنديرو لا ريزوليوشن نتاع ليكواسيون ديالنا، تنديرو فيها لا ريزوليوشن d'équation ماشي نتاع لينيكواسيون، ايكواسيون ديال ليكواسيون اللي كنديرو هي 2x plus 5x moins 3 égale à 0. يعني ملي تنديرو الريزوليوشن ديالها كنحددو لو ديسكريمينون اللي ديجا قلناه، يعني ا بارتير من لو ديسكريمينون كنستنتجو لو طابلو دو سين ديالنا. عندي 2x au carré plus 5x moins 3 égale à 0. في هاد الحالة عندي بلا ما نعاود نكتب هنا نحدد دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. عندي بي هي 25 موان 4 فوا ا اللي هي 2 فوا موان 3 هي دلتا ايغال ا 25 موان. هنايا عندنا 4 في موان 3 هنايا 2 في موان 3 هي موان 6. قلنا دي سيني اوبوزي ديما درت لو سين ديال بوزيتيف في موان يعني كتعطيني الموان، كتعطيني لو موان، وبالتالي هنايا عندي 4 في موان 6 هي موان 24 هي موان 24 والموان في الموان هي البلوس. دونك عندنا 25 موان 24 هي 49 وبالتالي هنايا عندي دلتا بوزيتيف. دو مادامت عندي دلتا بوزيتيف يعني غنحصل على دو سوليوشن x1 و x2.
اللي غنحدوهم انطلاقا من لي زيكسبرسيون سويفونت. عندنا x1 هي موان b بلس راسين دو دلتا سور 2a، وعندي x2 هي موان b موان راسين دو دلتا سور 2a. هنايا عندي موان b اللي هي موان 5 بلس راسين دو دلتا اللي هي عندنا راسين دو 49 هي 7 بلس 7 سور 2a فوا 2. وهنايا نفس الشيء، غير هنا هاد البلوس كتعوض لينا بموان، هي موان 5 موان 7 سور 2 فوا 2 هي 4 دو. هنايا عندنا 2 سور 4 هي 1 دومي. وهنايا عندي موان 5 موان 7 هي موان 12 سور 4 هي موان 3 دو. عندي لي سوليوشن ديالي هما 1 دومي و موان 3 باردون 1 دومي و موان 3. ومنين حددت دابا لي دو سوليوشن ديالي غادي نرسم لو طابلو دو سيني ديالي. محددنا لي دو سوليوشن ديالنا وكنعرفوا ان ا بوزيتيف، دو لو طابلو دو سيني يجي على الشكل التالي. باردون هنايا كنديرو لي زيكس، هنا 2x au carré plus 5x moins 3. تنجي هنا كنحدد لي زيكس، غتجي هنايا x1 هنايا x2. نجي نحط هنايا ديريكتومون لي فالور. بالنسبه ليا تنشوف اللي صغيره هي اللي كتحط الاولى، اللي صغيره هي الاولى واللي كبر منها هي اللي كتحط في الثاني. دونك هنا ندير اللي صغير هي موان 3 وعندي ان دومي كتجي هنا. في هاد لي سوليوشن كتانولا ليا هاد ليكواسيون، يعني هنا كندير زيرو، يعني حيت حليت هاد لا سوليوشن حليت هاد ليكواسيون هادي كنلقى يا موان 3 يا ان دومي، يعني لا عوضت بها، لا عوضت بموان 3 هنايا ولا لا عوضت بان دومي راه كنحصل على زيرو. يعني هنا كاين لانولاسيون كتانولا ليا ليكواسيون ديالي دو. وهنا كنديرو موان لانفيني بلس لانفيني. وديجا شفنا في الفيديو السابق انني الا كانت عندي هنا ا بوزيتيف وكانت عندي دلتا بوزيتيف، فانني في الانتيريور ديال الانترفال هنايا كنحصل entre les deux solutions كتكون عندي الموان و في الاكستيريور كتكون عندي بلس. ديما كنا تنقولوا، نرجعوا للفيديو السابق، هنا كنشوفوا اشاره ا وهنايا اشاره ا، وفما بين هاد لي سوليوشن عكس اشاره ا. كلشي كاين في الفيديو السابق. دونك لا سوليوشن ديالي باش تكون عندي 2x plus 5x moins 3 est strictement inférieur à 0 كتكون في هاد المجال هذا. ومادام قلت strictement inférieur يعني ما كندخلش هادو. هنا كون كانت عندي inférieur و égal غادي ندخل هادو ندخلهم في الانترفال. دونك ما عنديش، غادي تكتب لا سوليوشن على الشكل التالي موان 3 و 1 دومي، ولكن هادو خارجين من من لا سوليوشن، يعني موان 3 و 1 دومي ما داخلينش عندي في لا سوليوشن. كون كانت عندي هنايا انفيريور و ايغال غادي يكونوا هادو داخلين. دونك وانا ما عنديش هاد الحاله، عندي حاله اخرى يعني تيكونوا عندي ما داخلينش في لا سوليوشن ديالي.